فاطحهم يا سيد ما نعبرها، وذا رايد يا سيد سهلة نقلبها. صبع اذا لاح الحبر مولاي بالعباس، مو بس الصبع حتى يد اقطعها. صبع للزناد بهاي راح يكون، وطلعت فاقهن وكلها حضرها. هيك وننتخب وبقرصة ام عريف، وانتخابات الما تعجبك ثق نخربها. اطعوهم قلت وللطاعة عد عيناك، ترى التيار سهلة بساعة يخصمها، ترى التيار سهلة. وبد ما نقبل تهاون لا عذر، كانوا يسوون ما يحلالهم، شاب راس السيد من افعالهم. كانوا يسوون ما يحلالهم، شاب راس السيد من افعالهم. قاطعوهم.